بيبدأ فيلم النهاردة سنة 1950، وبنشوف رجل أعمال مشهور وغني جدا، وكان راكب طيارته الخاصة وطاير فوق سهول البلقان العالية، وبيسمع صوت غريب وكان معاه المساعد بتاعه، وفي ثواني بياخد صاروخ وبيتقسم نصين، وساعتها بيجري كوردا على كاميرا القيادة، وبيقعد وبيقول للطيار يحافظ على هدوءه، وإنهم لازم يلاقوا مكان آمن لوقوع الطيارة. وقبل ما يكمل كلامه ابتدت الطيارة تولع، وقال له الطيار إن هو عارف إن هو مستهدف، وإن في ناس كتير عايزين يختلوه وإن هو اللي عمل فيهم كده. ولما بيطول الطيار في الكلام بيطيره من مكانه، وبيقود الطيارة هو وبيطلب إغاثة، وبيقول إن قدامه حقل ذرة، وبيقرر إن هو ينزل في الحقل وهو ونصيبه. وبعد شوية وكانت الطيارة فعلا وقعت واتحطمت، وكانت الإذاعة بتقول إنه رجل الأعمال المتمرد في مجال التسليح والطيران، وإنه من أغنى رجال الأعمال في أوروبا، وإن دي سادس حادثة تحصل له في الطيارات من محاولات اغتياله، وإن في اتهامات كتير بتقول إن هو بيتهرب من الضرايب وتمديد الأسعار والرشوة، ومتخصص في التوسط في اتفاقيات التجارة السرية. عنده 10 أبناء، 9 أولاد وبنت راهبة مبتدئة اسمها ليزل، وميت له 3 زوجات. شخصية مثيرة للجدل، ناس كتير هتزعل على موته وناس أكتر هتفرح. وبنتفاجئ إن كوردا لسه عايش ومماتش، وبيقوم في الحقل وبيمشي، وبيوصل عند الطيارة والصحافة، وبيعرفوا إن هو لسه عايش، وبتكتب الصحف إن كوردا عملاق ومش ممكن يموت بالسهولة دي. وبيروح على بيته وبيدخل ياخد حمام، وكان جايب جيش من الدكاترة والممرضين، وتاني يوم وكانت الحكومة كلها مجتمعة عشانه. وبنعرف انهم كانوا عايزينه يموت لانه مأثر عليهم وعلى اقتصاد البلاد الأوروبية، بيخدع البنوك وبيتهرب من الرسوم الجمركية، بيتفادي الدعاوي القضائية في المحاكم بطرق ذكية، متعارض بشكل مباشر مع الأجندة الدبلوماسية المشتركة، عامل مشروع جديد معتمد على رأس ماله الشخصي، لكن السيولة مش هتغطيه. وكان الاجتماع ده هدفه وقف مشروع كوردا بأي طريقة. وبنروح على قصر كوردا في كاليفورنيا سنة 1985، وكان كوردا استدعى بنته الراهبة ليزل، وبتوصل بالفعل وبيدخل عندها كوردا، وبيقول لها ان هو طلبها عشان موضوع مهم، وان هو عينها الوريثة الوحيدة، وانها مديرة شؤونه بعد وفاته. ولما سألته اشمعنى هي وهو عنده اولاد تانيين، فبيرد عليها انهم مش هيورثوا فيه وانه عنده اسبابه مش هيقول عليها دلوقتي. وبيعرفها على مشروع كوردا للبنية التحتية البرية والبحرية، وقد ايه المشروع ده مهم جدا وشغال عليه بقاله 30 سنة. فبتقول له تمام وانها هتسأله عن حاجة، وهي انها سمعت ان هو اللي قتل امها. فبيقول لها ان دي كدبة وان عمره في حياته ما قتل حد، وبتسكت شوية وبتقوله انها مضطرة تصدقه، وبتعرفه ان نفس الناس قالوا ان هو اللي موت كل زوجاته. فبيقول لها ان هو هيرفع على اللي قال كده قضية تشهير. وبنلاحظ ان في شخص موجود معاهم، وده كان المساعد الجديد بتاعه، وبيظهر اخواتها وابتدى يعرفها عليهم، وبيقعد عشان يشرح لها المشروع. وبنلاحظ انها كانت عايزة تفضل راهبة وتبعد عن مجال الاعمال، لكنه بيبدأ يشرح وبيعرفها ان المشروع بيبدأ ببناء سد، وبعدها يبني قناة، وبعدها على طول يبني النفق. وبيعرفها كمان ان المشروع عايز ايدين عاملة قوية، وان العمالة هتكون من العبيد. وعرفها على كل المتعاونين معاه في المشروع والعملاء السريين، وكمان السوق السوداء. وبعد شوية بيطلب كوردا جهاز كشف الكذب عشان يطمن للمساعد الجديد، وبنعرف ان المساعد اسمه بيورن وشغال بروفيسير. وبيرجع يتكلم تاني مع ليزل عن المشروع، وبتقوله ان المشروع ده جنون وعايز معجزة عشان يكمل. وبيقعد مع بيورن وبيسأله شوية أسئلة وهو على جهاز كشف الكذب، وبينجح بيورن في الاختبار، وكان شاكك كوردا انه هو ممكن يكون جاسوس. وبعد شوية بيروحوا وبيقعدوا مع الأولاد الصغيرين، وكانت ليزل مترددة انها تسيب الرهبنة وتتجه للتجارة والأعمال. وتاني يوم وبيقعد مع ليزل وبيقول لها ان امها ما انتحرتش، وانها اتقتلت، وانه عارف مين اللي عمل كده، واكد لها ان اخوه نوبار هو اللي قتل امها، وانه ناوي ينتقم منه ويجيب لها حقها. وبيفهمها ان نوبار شريكهم في التجارة، وبتوافق ليزل انها تكمل معاه بشرط انهم يقضوا على تجارة العبيد والمجاعات والفوضى. وبكده ليزل ما بقتش راهبة. وتاني يوم وكانوا على الفطار، وبنعرف ان كوردا كان بيتبنى اطفاله وبيعطف على مساكين. وبنروح عند الحكومة وكانوا في جلسة طارئة، وكانوا لسه مركزين على كوردا وعايزين يوقعوه. وبيعرف طبعا خططهم، وبيطلب من بنته انها تلبس هدومها عشان هيسافروا حالا. وكان في فجوة كبيرة في التمويل النقدي للمشروع بتاعه، وعرف ان اعدائه بيلعبوا بالسوق عشان يخسروه. وبيعرفها انهم هيسافروا ويعملوا تحالفات مع رجال اعمال زيه عشان يساعدوه في التمويل. وفي نفس الوقت وكانت الحكومة عارفة تحركاته، وعارفة ان هو هيعمل زيارات سرية عشان يجمع شركاء يسندوه. وبالفعل بيسافروا وبيروحوا على اول مشروع وهو النفق. وبيقول كوردا ان الامير وصل، لكنه بيكتشف ان مش هو، وانهم مجموعة قتل عايزين يموتوه. ولما بيضربوا عليه بالنار بيتضرب عليهم نار برضه. وبيوصل الامير وبيقول ان السواق اللي مات الملك هيعوض عيلته، وبيركبوا معاه وبيدخلوا جوه النفق. وبيوصل الشركاء التانيين في الميعاد، وبيقولوا لكوردا ان هو اتلعب في الاوراق، وان مش هو ده اللي اتفقوا عليه. وبيشدوا مع بعض في الكلام، وقال كوردا انه لازم عجز التمويل يتسد باي طريقه، وبيقدر فعلا يقنعهم بطريقته وبيوافقوا على الشراكه. وتاني يوم وبيركبوا الطياره، وبتطلع ليزل صوره عمها نوبار، وبتقول له كوردا انها اخده عنين عمها بالظبط. وساعتها بيجيله تليفون من واحد من الشركاء وكان اسمه روبرت،
وبيعرفوا ان الامير والشركاء التانيين وافقوا على تغطية عجز تكلفة النفق، وانه في الطريق وهيوصل عنده بعد كام ساعة. ولما بيدخل الليل كان وصل بالفعل عند روبرت، وبناخد بالنا انه على طول الهدايا بتاعته كانت قنابل. وبيعزمهم روبرت على العشاء، وبتوصل برقية عاجلة وبيستلمها عشان يقراها. وبيتفاجئ وبيقول لكوردا ان الشركاء رفضوا تغطية العجز وانه بيكذب عليه. فبيفكر كوردا شوية وبيفهمه ان الكلام ده كذب، وانه لازم يوافق هو كمان. وهنا بيتنرفزوا وبيزعقوا مع بعض، وبعدين بيهدوا. وبيعترف كوردا ان الشركاء وافقوا يغطوا نص التكلفة بس. وهنا بيسمعوا صوت ضرب نار، ودي كانت حالة سرقة في النادي الليلي بتاع روبرت. وكان الحرامية بيطلبوا من الناس المجوهرات والساعات والشنط بتاعتهم، وبيقولوا القائد بتاعهم ان المسؤوليات هتروح للجمعيات والارامل والمكفوفين، والباقي هيتصرف على البنية التحتية للبلد. وهنا بيخرج روبرت وبيطلب منهم ياخدوا الغنايم ويخرجوا، لكنه بيضرب عليه طلقة وبتيجي في كوردا وبيقع على الارض. وكانت الاوراق المالية صدت عنه الطلقة شوية. وبيطلب كوردا اجتماع وقال له ان هو كان هيضحي بنفسه عشان ينقذه. فبيوافق روبرت طبعا. ولما بيدخل الليل بيروحوا على الممر المائي الصحراوي، وبيدخلوا مع بعض عشان الاجتماع، وده كان على سفينة الشريك. وبيقعدوا مع بعض وبيتكلموا عن التجارة وعن تغطية عجز النفق. وفجأة بيقع كوردا مغمى عليه، وبيحلم ان بنته بتشهد عليه في محكمة وانه هيتعدم. لكنه بيفوق وبيقول لبنته انه هو هيعترف لها بحاجة. وبيحكي هو ازاي عرف مين اللي قتل امها، لانه هو السبب في اللي حصل، لان امها خانته اكتر من مرة، وان واحد من عشاقها كان اخوه نوبار، وانه حس قوي بالاهانة ساعتها، وعشان كده بعت رسالة وخلاها تقع في ايد نوبار، وفهمه ان امها بتخونه مع السكرتير. وساعتها نوبار موت امها وعشقها. فبتضربه ليزل وبتقوله ان نوبار لازم يتقدم للعدالة ويتعدم. وبتسكت شوية وبعدين بتقوله ان هي مسامحاه وكان مستغرب. وبيرجعوا يتكلموا عن المشروع، وطلب من القبطان انه يغطي 25% من الفجوة، وعرفه ان هو قال له الحقيقة وما كدبش عليه. وبالفعل بيوافق القبطان على التغطية، بالرغم انه عارف ان المشروع مخاطره كبيرة. وبنرجع عند الحكومة، وكانوا بيقولوا ان العميل السري بتاعهم نجح، وانه بعت اخبار بتقول ان الموارد بتاعته قلت، والشركاء اللي معاه مشوشين ومترددين. وعرفهم كمان ان هو عين بنته الوريثة بتاعته وانها لحد دلوقتي راهبة. وتاني يوم بيوصل كوردا على جسر ترانس الكهرمائي، وبيقابل واحدة اسمها هيلين وبيعرض عليها الجواز. وبتوافق بسرعة وبتسيبه وبتنزل على تحت. وبينزل وراها، وبنعرف انها هتأجر له ارضها لمدة 150 سنة، وهتاخد حقوق المية. وعرفته انها وافقت تتجوزه كتجربة، وان ايجار الارض مش معناه انها هتساعد في سد الفجوة، لان ده ضد مصلحة المستوطنة بتاعتها. وهنا بيعرفها انها لازم تساعده في سد الفجوة، وبيتوسل لها، وبنعرف انها بنت عمه، لكنها بتصمم على رأيها وبترفض التغطية. وبتروح وراها ليزل وبتسألها بما انها من العيلة مين اللي قتل امها، ولو تعرف هل ابوها يبقى عمها نوبار ولا لا. فبتأكد لها انها ما تعرفش الحقيقة. وفي نفس اليوم وكانوا على الطيارة وراجعين على بلدهم، وكان عارف ان المجلس منعقد عشانه، وعايزين يصادروا ممتلكاته في جميع انحاء العالم ويسلموه للعدالة ويترمي في السجن. وبيدخل عند الطيار وبيلاقيه متسمم، فبيطيره من القمرة وبيسمع صوت. ولما بص جنبه بيلاقي طيارة حربية، وبيشوف كوردا الطيار وبيقول ان هو قاتل محترف، وان هو عارفه، وانه كان شغال لحسابه قبل كده. وفي ثواني كان ضرب عليه بالنار. وبعد شوية وكالعادة وكانت الطيارة على الارض، وكانت كل حاجة في حتة. وبنشوف اوراق بيورن على الارض، وبيعرفوا ان هو الجاسوس. فبيقول لها ان هو ما بيكرهش كوردا ابدا، لكن ابوها بيكره الولايات المتحدة، وان وظيفته هي المراقبة والتجسس. وبيعترف لهم بكل حاجة، وبيعرفهم ان هو يقدر يرجع لشخصيته الحقيقية ويكمل معاهم لو عايزينه. وكان طبعا باين عليه ان هو حب ليزل. وبيروح لبعيد وبيديهم ظهره، وبيلف وبيرجع بشخصيته الحقيقية. وبيتضايق كوردا وبيسيبهم مع بعض وبيمشي. وبتسأله ليزل لما قال لها تقبل بواحد زيه للجواز كان من ضمن التجسس، فبيقول لها لا وانه حبها بجد. وفجأة بيسمعوا صوت كوردا وبيجروا عليه، وبيلاقوه وقع في مستنقع طينة ومش عارف يطلع، وبيغرق فعلا في الطينة. وبينط بيورن وراه بسرعة، وبيطلعه وبيفوق وبيسأل لو هو لسه عايش. وبيقول لبيورن هو ليه انقذه، فبيرد عليه ان هو عايز يخرب مصالحه التجارية بس، وانه مش عايز يموته. ولما بيدخل الليل بيقعد مع بنته وبيشرح لها ان ابوه ما كانش بيخليه يقعد ياكل معاهم، وانه كان بيغسل المواعين وبينظف المكان دايما، وانه كمان كان حارمه من كل ثروته. وبيكرر عليها انهم مش هيسيبوا حقهم اللي عند عمها نوبار. وبيكمل كلامه معاها عن العبيد وعن المجاعة، وبيتفاجئوا بالعصابة وبيرحب بيهم، وبياخدوه معاهم على طيارتهم، وبيفهموه انهم مش هيأذوه وهيروحوه على بيته. وبيوصل على هناك فعلا، وبياخد ليزل وبيروح بيها على الخزنة، وبيعرفها انه ما يعرفش ايه اللي في العلبة دي، واكيد دي تبقى وصية ابوه. وبتقوله انها هتفتحها بعدين. وتاني يوم وكان حفل توقيع كل الشركاء، وكانت بنت عمه وافقت على الجواز فعلا. وبيبلغوا المساعد ان اخوه نوبار وصل حالا، وبيروح وبيطلع عنده على طول. وبيقول لليزل انها لو ما طلعتش بنته فهو عايز يتبناها. وبتوافق ليزل بسرعة من غير تفكير. وبيظهر نوبار اخيرا وبيسأل عن غرضه من طلب الزيارة، فبتقول ليزل انها بتتهمه بقتل امها، وبيرد ان هو ليه هيقتلها وان هي مش مراته اصلا.
وبيقوم بيكمل كلامه وبيسألها لو مش اخده بالها ان عينيها نفس عينيه بالظبط، وبيأكد لكوردا انها مش بنته وانها بنت السكرتير اللي كان بيحب مراته. وهنا بتفتح ليزي للعلبة اللي كانت في الخزنة، وبتلاقي شوية صور وست علب غاز مسمم، وبياخد نوبار ازازة وبيقول ان المشروع كويس لكنه في منطقة حرب، وانه عايز يفضل يتاجر في السلاح زي عيلته، وان المشروع ده مرفوض بالنسبة له. وبعدها بيسيبهم وبيمشي، وبينزلوا وبيقول كوردا ان هو اللي هيسد العجز، وانه هيبيع كل ممتلكاته ويحطها في المشروع، وانه هيدفع للعبيد اجورهم وهينهي المجاعة. وبتوافق ليزل وبتقول انها مش عايزة ثروة، وبيمضي باقي الشركاء بالنسب اللي هم هيدفعوها. وبنشوف الماكت بتاع مشروع كوردا للبنية التحتية، وكانت حاجة جميلة جدا ومتكاملة في وسط الصحراء. وبيطلب نوبار ان هو يتكلم مع كوردا تاني، ولما بيوصل عنده بيعرفوا ان هو اللي هيقتله بايده وبيهجم عليه، وبيمسكوا في بعض وبيضربوا بعض جامد. وبيعرف كوردا ان نوبار هو اللي ورا اغلب محاولات اغتياله، وبيطلع نوبار انبوبة الغاز وبيحدفها على كوردا، لكنه بيمسكها وما بتتكسرش في ايده، وبيحدفها هو عليه وبتنفجر قدامه. وبيرجع كوردا على القاعة وبيظهر نوبار، وبيطلع قنبلة لكنه كان بيحتضر وما قدرش يحدفها، وبتنفجر القنبلة فيه وبيموت نوبار. وبعد تنفيذ المشروع بنروح على البيت الجديد بتاع كوردا، وكان بيت متواضع جدا، وكان بيورن قرر ان هو يشتغل مدرس عادي، ومرات كوردا قررت تلغي الجواز منه. كوردا بقى فقير جدا وفتح مطعم صغير، وانتهت المجاعة والعبيد اخدوا فلوس. وبيعرض بيورن على ليزل الجواز وبتوافق، وبتكمل شغل مع ابوها في المطعم وكانت حبته قوي. وابتدى كوردا من اول وجديد. وبكده خلص الفيلم العجيب الغريب ده. سجل الفيديو ده احمد فؤاد، وكتبه محمد عباس، ومنتجه الفنان فارس احمد فؤاد.